कुरान वो किताब है जो दर से इनकलाब है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا كل شيء خلقناه بقدر. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وما الله ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. ما شاء الله ما شاء الله. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستقر. ما شاء الله. إن للمتقين في جنات ونهر. ما شاء الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر الرحمن. ما شاء الله ما شاء الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر الرحمن. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. बहुत खूब. اللهم زد فزد. حياك الله.
عليك. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء سبحان ليس عليك. حياك الله. وأطيعوا